وسلم قال سمعت بعض من قال دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة وعليك السلام قال إني أجد في بدني ضعف فكنت أعيذك بالله أتاه من الخوف فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فغدني به فأتيت بالكساء اليماني وغدت به وسرت أنظر إليه إذا جئت معه كان البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت النساء إذا بولدي الحسن عليه السلام كذلك لنا السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشهد عندك راية طيبة كأنما رأيت جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام ونحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتعلم أن أدخل معك تحت الكساء قال عليك السلام يا ولدي ويا سهل عظيم كذلك لك ودخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام كذلك وجاء السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني شممت راية طيبة كأنما رأيت جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام ونحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك من اختاره الله أتعلمني أن أدخل معكما تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي كذلك لك ودخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن عليه السلام وعلي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت عليك السلام يا أبا الحسن عليه السلام ويا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام وقال يا فاطمة إني شميتك راية طيبة كأنما رأيت أخي وابن أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم فأمرتك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام ونحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتعلمني أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا مسيح وخليفتي وصاحب اللواء كذلك لك ودخل علي السلام تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا فتاه يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يا أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا أبتي كذلك لك ودخلت تحت الكساء فلما تولى جميعا تحت الكساء أخذني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بطرافي الكساء يومين بيد اليمنى إلى السماء وكان اللهم إنا ونعيد بيتي وخاستي وهمتي
لحمهم دمي ودمهم دمي يولد مما يولدهم ويحصل مما يحصلهم أنا حارب لمن حاربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك غفرانك ورضوانك علي وعليهم واجبهم الرجس وطاهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا محمد وكان الله عز وجل يا ملائكته ويا سلطان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا سمدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا بمحبتها ولا الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمير جبريل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل اللهم على بيت النبوة وماضن رسالتهم فاطمة وأبوها وطلها وبنوها صندن إلى يده محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا لمحمد وقال جبريل يا رب يا بطال الأرض نكون معهم سادسا وقال الله نعم قد علمتك وهبت الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليه وعلى يقول السلام يخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إنما خلقت السماء مبنية ولا سمدية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدر ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وكان أذن لي أن أدخل معكم فاختاروا يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا من وكيل الله إنه لم قد أذنت لك وذكر جبريل وأنا ذكر الكساء وقال ليمين الله قد أوفى عليكم يقول إنما يريد الله أن يذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا لمحمد وقال عليه السلام لأبي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبرني ما لجلسنا تحت الكساء من الفضل عند الله وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبي واصطفاني برسالة نبي ما ذكر قبرنا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا محبينا إلا ونزلت عليهم الرحمات وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم من أن يتفرقوا فقال إلى السلام ثم الله فضلا وفاد شيعتنا ورب الكعبة وقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي عليه السلام والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر قبرنا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفي محموم الله وفرج الله همه ولا محموم الله وكشف الله غمه ولا ظالم حاجة وكفى الله حاجته وقال إلى السلام ثم الله فضلا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة عليه سيدنا اللهم صل على محمد وعلى محمد في أول كلامنا اللهم صل على محمد وعلى محمد في أوسط